السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناتكم ايمان بن موسى. جيتكم عاوتاني عند كويزينكس من بعد عطله، ان شاء الله تكونوا دوزتوها سعيدة والدخول المدرسي ان شاء الله يدوز عندكم مزيان. جبنا لكم الجديد، ياك السي محمد؟ اييه، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. كاين الجديد، كاينه la promotion وكاين الثمن اللي زوين بزاف. ديما في اطار الجديد. وقيلا اول مرة غتجيب المحل. اييه. عندنا ال castré. هذا. ماشي اول مره، ولكن اول مرة غيتحط في المحل. جا sur commande، جربناه، خاصة هذا نقدر نخلي لكم الفيديو ديالو، الخدمة ديالو كيفاش كي الغاز ديالو كيفاش كيطلع، والعافية نقيه، العافية زرقاء، ماشي داك العافية اللي عيانه. بالنسبة فيه الخدمة خمسة ديالو. العيون، ياك؟ هي خمسة د العيون، الكبير فيه جوج الكوانن، هذا وهذا، وكاين الصغير ال moyen جوج والكبير كاع. وبالنسبة للسوار ديالو راه فيهم هذا البريكه. donc يعني فيه راه بالبريكه البريكه. ديالهم. يعني كيخدم بالضوء ولا بالضوء. بالحجر؟ بالحجر. donc البريكه هذه كتخدم بالحجر. كتخدم بالحجر البنات ولا غاز. والعبار هو 90 على 80 على 50. 90 على 50، 90 سنتيم على 50. la marque بيما كويزين. اللي غنية على التعريف، وال inox ديالها نقي، نشوفوه كيف داير. بريما كويزين inox نقي، شي حاجة زوينه. شحال كيبقى الثمن وهنايا ديال هذه؟ غليظ وثقيل تبارك الله. وحتى في هادو جاي فيها شي ديكور حاجة اللي زوين. غليظه، ماشي غادي دغيا غادي تكال وغتبدا تطلع العافية عوجه. donc شحال كيبقى الثمن ديالها؟ هذا سي محمد؟ كيدير 405 عفوا 1450. 1450 درهم، خمسة د العيون، كما قلنا كيخدم بالحجر والغاز. مرحبا بكم. ديما في اطار les fourneaux، عندنا هذا الفورنو هذا كذلك بريما، جا في الكحل، ياك؟ بالنسبة اللي ما بغاش ال gris، وهذا اللي زايد فيه انه البنات فيه الضوء وفيه الغاز. هي الى مثلا تقاد لك الغاز راه كتقدر dépanner بال réchaud. ال réchaud ديالو يعني راه 1000 واط، يقدر يقضي لك الامور بزربه. وبالنسبة للبريكه راه فيه بريكه، ال métrage ديالو 60 على 50. 60 على 50. والثمن 739 درهم. 700 و39 درهم. و39 درهم. عندكم منها réchaud ومنها بوطو. وهذا راه كنديرو فيه livraison gratuite ان شاء الله لكاع المدن. كاع المدن livraison gratuite بالنسبة لهذا ال réchaud هذا. مرحبا بكم. ديما في اطار الجديد، وبالنسبة لدابا من وراء العطلة الصيفيه، الناس اللي باغيين يبداو الريجيم او اللي باغيين يراقبوا الوزن ديالهم، جبنا لكم هذا الميزان هذا la marque بريما. اللي غيبقى لكم بالثمن تقريبا او pourcentage د الجمله، يعني فيه تخفيض من المصدر. هذا غيبقى لكم فقط 143 درهم، وبالنسبة لهذا 105 درهم. هذا ديال الكوزينه، بالنسبة للعبار كيمشي بالغرام. ال qualité المزيانه. كيعبر بالغرام، يعني غرام تزاد غرام ناقص راه كيتعبر، وكيبان لك الاستجابة ديالو سريعه. donc كيمشي حتى ل 5 كيلو، ال maximum ديالو 5 كيلو. اما بالنسبة ديال بنادم كيمشي حتى ل 180 كيلو. 100 180 هي هذيك. 180 كيلو. donc شحال كيبقى الثمن ديالو؟ الثمن ديالو 143 درهم، 105 درهم. مرحبا بكم، ديما الجديد مع كويزينكس. معنا الصيف والمناسبات، فكتبغيو فاش تحطوا العراضات ديالكم، سواء الحوت سواء المشاوي. جاب لكم السي محمد هاد البلاطو هذا، كيمشي فيه البلاطو، كيمشي فيه خمسة القطبان من هاد الجهة، خمسة من هنا، donc 10 القطبان. Inox bien sûr. Inox accord espagnol، مطبوعة ديال اسبانيا. Voilà. كيف كتشوفوا الطبعة سبليون، inox qualité واعره. بالنسبة لهذا كيدير 185 درهم، وبالنسبة للزليلقات كيديروا 135 درهم. 135 درهم الزليلقات بال support ديالهم، وبالنسبة للبلاطو يقدر يمشي 185 درهم. 185. كل حاجة كتمشي بوحدها. بغيتي تاخدي كلشي راه كنقصوا لك 5 دراهم من كل. بلاتي، عاود معنا الثمن ديال القطبان شحال؟ القطبان 135. 135، بالنسبة والبلاطو للبلاطو مشوي 185. مرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على الطناجر الحجم كبير، فكاينين هاد les couscoussières حجم كبير تقريبا 16 لتر و 14 لتر. Donc 16 لتر تبارك الله. حلا لينا السي محمد نشوفوا الحجم ديالها. الحجم ديالها وال inox ال qualité مزيانه. وفيها l'induction لتحت وثقيله تبارك الله. Donc l'induction. L'induction كاع البوطات fabrication تركيا، la marque كنز، يعني qualité طالعه. بالنسبة لل couscoussière كما كتشوفوا وواحد راه القضية راه عريض. مسرحه وعريضه، يعني حتى كتخليك السخونيه تدور على الكسكس كامل. مزيان. Donc هذه 16 لتر ياك السي محمد؟ 16 لتر. الفيديو راه ما تيبينش مزيان الحجم ديالها، ولكن تبارك الله راه كبيره. وكاينة وهذه 14. 14 لتر، نفس الشيء حتى هي عريضة و l'inox ديالها شي حاجة مزيانه. شحال الثمن ديال هاد 12 السي محمد؟ بالنسبة ل 14 لتر كتبقى فقط 400 درهم. 400 درهم. و16 inox لتر. مزيان. كدير 430 درهم. 430 درهم فقط، والبنات راه الحجم تستغلوها. كبير والثمن صغير. تستغلوها couscoussière، وفي نفس الوقت تبقى عندكم طنجره كبيره، يعني الا وخاصة كان فاش عندكم كتكونوا عراضه. خدامين مثلا في الكسكسو، يعني ملي كتحيدي هادي خص هذا يبقى مغطي، كتغطيه، كتمشي تقضي الغرض ديال انك تعاودي تكسكسي، كترجعي راه كتخدمي بها. مرحبا بكم، التوصيل متوفر لجميع المدن. رقم الواتساب غنخليه لكم في صندوق الوصف، كذلك جميع المعلومات حول المحل غتلقاهم في الصندوق ديال الوصف. وبالنسبة للعبارات الاخرين اللي déjà صورنا لكم، يعني الصغار راه كاين من الصغيرة من 4 من يطرو. 4، من 6 يطرو. من 6 يطرو حتى حتى ل 14 يطرو في العبارات الاخرى. Donc جميع الطايات راهم متوفرين. حاليا صورنا لكم الطايات الكبار بالنسبة للناس اللي كيسولوا عليهم. مرحبا بكم. ديما في اطار 12 الفورمة كبيره، جبنا هاد الكوكوت هادي اللي فيها شحال؟ 16 لتر. 32 سنتيمتر، ال inox المزيان كاع 304، وبالنسبة مخلط mélange بين 304 و 18 على 10. بالنسبة للثمن كدير 1330 درهم. 1330 درهم مع البنات، راه غير 16 لتر. 16 لتر. Inox. احسن inox. يعني شي هاد الفورما حاجة ما كناش كنلقاو شي inox اللي ثقيل بحال هاد ال inox هذا اللي مدوبل من التحت وثقيل من الجناب حتى هو غليظ. يعني راه كيف كتشوفوا 18 على 10 راهي مطبوعه، احسن inox. كيخدم كاع البوطات ياك؟ اييه، الغلاقه ديالها راه ملي كتسد ما كتبقاش تدور، يعني شي حاجة qualité مزيانه، والثمن البنات راه ما نظنش غيلقاو هاد الثمن هذا في بلاصة اخرى. جهة اخرى، وفيها بلاصة ديال ال sécurité هنايا الا تخنقات. Donc الصفاره ديالها صفارة عادية كيف كتشوفوا. Qualité مزيانه، ثمن جد مناسب، والتوصيل متوفر لجميع المدن، وتخدم لكم يعني بالنسبة للناس اللي كيحتاجوا الطنجره، يعني ما غاديش تسدها راها طنجره، سديتيها راه كوكوت. فمرحبا بكم. بالنسبة للطايات الاخرين ديال الكوكوت اللي باقيين عندنا في المحل واللي متواجدين تقريبا كيكونوا ديما، بالنسبة للناس اللي كيسولوا عليهم. كاينين des tailles و des modèles دخلوا جداد، بما فيهم اللي ديهم حمرين، تزادوا فيهم des modèles اللي هما هادو ياك؟ اييه. Donc هادو la marque كنز. كاين كنز تاتش، كاينه سلايزر. سلايزر. عندنا الصغيرة كتجينا في la marque كنز 3 يطرو كدير 449 درهم. كاينه تاتش في 5 يطرو، تقريبا راه ما بقاتش، هذه اخر وحده، كدير 599 درهم. بالنسبة ل 7 يطرو مازال موجوده، كدير 699 درهم. كندويو على la qualité ديال تاتش وبال inox المزيان اللي مجربينو. الصفاره ديالها راه فيها ال sécurité ديالها هنايا وكتجي هكا بحال هكا. وبالنسبة la marque كنز كتجينا la taille 8 يطرو 699 درهم، ليدين حمرين، وعندنا حتى في ليدين كحلين كدير 639 درهم. وبالنسبة هذه شحال من يطرو؟ 8 يطرو. 8. اييه. فتحه. بالنسبة ل كنز كدير في 6 يطرو كدير 579 درهم. كلشي هادشي غير ثمن ال promotion، pourcentage ديال الجملة ماشي ديال ال détail. بالنسبة ل4 يطرو حتى هي راه موجوده، وال3 يطرو. اللي هي اصغر وحده. اصغر وحده وثقيله وفيها l'induction، كتقبل كاع البوطات، 440 درهم. 440 درهم. Donc ديما متوفرين جميع الطايات بشكل متنوعه. متنوعه. يعني سواء احمر سواء اليدين كحلين. واحسن ثمن ديما غتلقاوه عند كويزينكس. فمرحبا بكم، كما قلت لكم الرقم ديال الواتساب غنخلي لكم في صندوق الوصف. كذلك بالنسبة للعنوان السي محمد؟ العنوان شارع النسيم، مجمع الخير. مجمع الخير، مدينة كافي سطات. والتوصيل متوفر لجميع المدن. ما عليكم الا تصوروا لينا l'article اللي بغيتو، صيفطوه لينا في الواتساب وغتوصلوا به في ظرف على الاكثر يومين. مرحبا بكم. ديما في اطار الهميزات، وكما كنقولوا كويزينكس كنقولوا احسن ثمن، جاب لينا الجديد في ال air fryer marque فيزلر. كتجينا ب 6 لتر ونص، 1400 واط، يعني حجم كيتعتبر كبير. كبير كيف غنشوفوا. في هاد l'option هادي ديال انك تقدر تهز هادي بوحده. تغسلها، يعني ما تغسلها. غاديش تحتاج تمحي، يعني غتغسلي هادي وتمسح الاخرى بالزربه. كيف قلنا ال tactile ديالها كيجاوبك بالزربه، يعني ملي كتبغي تبدلي من كل option راه كتشوفو كيجاوبني دغيا، يعني ال bouton اللي حطيت عليها كتجاوبك. يعني راه فيها اللحم، دجاج، حوت، بيتزا. وباش كتعرفها qualité زوينة انه خصو يجاوبك ال tactile، une fois تحط يديك كيجاوبك بالزربه. qualité واعره، 1400 واط، 6 يترو، حجم كيتعتبر كبير. بحال هاد ال air fryer كانت كدير 1100، 1200، كتبقى لكم فقط 900 درهم. 900 درهم فقط، 6 يترو ونص. livraison موجودة لجميع المدن، مرحبا بكم. هنا جربنا لكم واحد شوية د ال frites، frites عادية ماشي congelées. كما كتشوفوا النتيجة ديالها جات محمرة بلا حتى قطرة الزيت. ورينا و l'option ال croustillant، حاول توريها لنا. voilà. بالنسبة لعشاق القهوة فما نسيناكم، جبنا لكم هاد les cafetières من اللي بعد لقاو اقبال voilà، من بعد كبير لقاو بزاف، اقبال كبير. خاصة هاد الكريمة هادي. حاولنا نجيبو لكم اللي كتصوب حتى الحليب، جبناها لكم في la marque 15، qualité واعره. الفوق ديالها كيسخن، هاد ال inox هذا الفوق كيسخن باش كتسخن الكاس، باش كتحط الكاس ديالك ما كتلقاش بارد، كتحط غير شوية د القهيوه كتجيك تطلع واعره، ما كتحرقش القهوه. 20 بار. بحال صايبتيها في هي بحال في القهوه، وغير طلع لك فقط بدرهم ونص عوض كتاخذها ب 7 دراهم ولا 8 دراهم. كيف قلنا كتجينا من la marque كنز، الثمن ماشي 1000 درهم، فقط 800 درهم. ركزوا على الثمن هذا اللي ما كاينش في السوق تقريبا في هاد la marque. درهم cafetière، منها تصاوبي بها قهوة وحليب، منها تصاوبي بها القهوة ديالك. بالنسبة لهاد la marque بريما راه كتمشي لجميع الانواع ديال les capsules. ديال les capsules multifonction. donc يعني راه عندك les capsules دولسي غوستو والبودر. وكدير حتى البودر يعني اللي عندك مطحون. عندنا لكم هاد ال moulin à café اللي حاجة واعرة بزاف، سهلة الاستعمال، كتحط كتورك ورا الامور مضبوطه، فقط 100 درهم ثمن الجملة عوض 130 درهم. donc بالنسبة لهاد les cafés، هادي ديال les capsules كتبقى 800 درهم. 800 درهم، وهذه اللي 100 درهم. وهذه 100 درهم. واضحه. وبالنسبة لهذه كذلك فهي كتبقى 800 درهم. 800 درهم. مرحبا. عندنا هاد البلاطوات هادو اللي كيمشيو ثلاثة في اللون النحاسي هذا ولا اييه، البرونز. وهذا البرونز. كيمشيو ثلاثة في l'emballage الماسكاني ال original، عوض كان كيدير 800 درهم او في ال promotion 700 درهم، كيبقى لكم فقط 680 درهم. كيف قلنا كيمشيو مع كاع البريردات اللي سوا برونز سوا ذهبي. شوف كي جاو مع هاد الحطه هادي مع donc اقترحنا عليكم هنا الكويسات. مجموعة ديال الكيسان اللي يجيو معاهم، voilà. يعني كيسان بحال هادو راه كيديروا فقط تا هما promotion 70 درهم. 70 درهم. شوفوا تبارك الله كي جاو في الحطه، يعني جاو واعرين مع البلاطو. بالنسبة للبراد هذا كيدير 115 درهم، يعني 3300، عفوا. شحال؟ 3300 ريال. 3300 ريال. وبالنسبة لهاد الكويسات promotion غير 100، غير 60 درهم. 60 درهم، 12 كاس. وبالنسبة لهاد البريريد 3000 ريال. بالنسبة لل design صحراوي كيدير فقط 180 درهم. 180 درهم. بالنسبة للبلاطوات الثمن اللي كاين في الكيسان 800، 680 درهم. 680 درهم كيمشيو ثلاثة ديال البلاطوات البنات، ثلاثه، يعني الكبير، ال moyen، الصغير، 680 درهم. دائما في الحطه المزيانه في البريردات والبلاطوات. بلاطو الماسكاني original، ثلاثة ديال القياسات، القياس الكبير، القياس ال moyen والصغير، كلهم كيهزوا لكم. راه تقريبا غير moyen كيهز واحد 10 د الكيسان. حطينا لكم مع هاد البريردات ومع هاد الكيسان. بالنسبة لهاد البريريد هذا راه كيجي ثقيل من la marque بريما ديال الحطه ديال كيدير 160 درهم. وبالنسبة للكويسات هادو كريستال ديال الامارات 120 درهم فقط، عوض كانوا 150 درهم. 12 وبالنسبة كاس. اي 12 كاس. وبالنسبة لهادو كيديروا 180 درهم الكريستال. كريستال. الامارات عاوتاني. بالنسبة لهاد البراد 100 200 عفوا و20 درهم، la marque تاتش، garantie عامين. وبالنسبة لهذا فيرزاتشي ثقيل inox اللي حاجة مزيانه. تبارك الله، راه غير في فقط الديكور ديالو راه باين. 120 درهم والكويسات 60 درهم. 60 درهم. اختارينا 12 لكم كاس. هادو ديال الغلار. بالنسبة اللي كيبغي 12 الفورمة كاس، صغيرة في كاس فورمة الشربه صغيره. وبالنسبة للبلاطوات السي محمد بثلاثة بهم بلاطوات شحال كيمشي؟ فقط 680 درهم عوض 750 او 800 درهم. نقترحوا عليكم واحد التشكيلة ديال الترموسات. اولهم هذا الموديل هذا اللي كيجي بالفضي بحال هكا، كيجي فيه الكبير والصغير. الكبير والصغير وفيه الفضي والذهبي. غادي نوريكم حتى الذهبي كيفاش كيجي. اقترحناهم لكم في البلاطو ماسكاني والثمن ديالهم فقط 159 درهم فقط. donc كيمشي الكبير والصغير. كذلك عندنا هذا الابيض هذا اللي الابيض فيه هذا الذهبي. راه نفس الثمن، فيه حتى هو الابيض والكحل في نفس البلاطو. وعندنا ال inox، ال inox qualité اللي زوينه. هذا حتى من الداخل la marque ديالو 15. inox، يعني أييه، ما فيش الداخل. الزجاج الداخل. la marque 15 جيرماني، كيتحل من هنا، الا بغيتي تغسليه راه كيتحل. المهم غادي نوريوكم voilà. شي كيفاش كيبقى كيتحل. l'inox الداخل. شحال هادو كيبقى كيديروا الثمن ديالهم؟ فقط 189 درهم. 189 درهم الكبير والصغير. بالنسبة لهذا قلنا نفس الثمن، كيبقى 159 درهم. ديما في اطار الحطه الهماويه، bien sûr بالثمن جد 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 مناسب. جاب لكم السي محمد واحد البرومو اللي هي واعرة في هاد الترموسات هادو. هي شحال كيبقاو السي محمد؟ كيجيونا بعدا. قبل ما نقولوا الثمن خصنا نعرفوا على اش من qualité كندويو. la marque 15 كتحل من التحت، كتقدري تحيدي تنقي داكشي الترموس وتنقيها. من الداخل. thermos qualité واعره، finition زوينه، ما كاينش المشكل. كتبقى فقط جوجات جوجات 99 درهم. وعد واحد الاشارة ان هادو اللي كيكونوا الغلاقه هي كتحل، ما كدوش الحليب او القهوة من الوسط. ما تسخنش ليهم. يعني ما كيعطيوش الريحه، donc عندنا لانك كتخويه، voilà، سهل في هادو، التنظيف. وعندنا في الموديل الاخر حتى هو ديال العصفور، نفس هاد ال qualité كيف قلنا ديال الاولى، راه كتحل. فقط 99 درهم عاوتاني. 100 درهم فقط. وعندنا اييه 100 درهم. وبالنسبة للموديل الثالث هذا اللي بيناه في ال gris. البلاطو في ال gris. voilà، هذا الصفر ديالو، شحال كيبقى الثمن ديالهم سي محمد؟ 159 درهم. 159 درهم. وبالنسبة les promos عندنا هادو كيبقاو ب 100 درهم. فهذا هو وقت الهمزه، وما تنساوش تدوزوا عند السي محمد باش تاخذوا السلعة ديالكم. الوقيته ديال الفطور ديال الدراري كتبغي يبقى داكشي سخون. voilà. هذه هي الفرصه، جبنا لكم promotion واعرة في الترموس. مرحبا بكم. كويزينات جابت لينا جديد في هاد المقرجات هادو اللي كيجيو بهاد التشكيل هذا inox، ياك السي محمد؟ inox. الفوق ديالهم بامبو. الفوق ديالهم بامبو، وبالنسبة لل inox ديالهم qualité واعره، ايطالي موديل. inox. كيقبل كاع البوطات، ال inox ديالهم واعر. بالنسبة للحلان والسدان، وعليكم السلام، سهل من هنا. وبالنسبة للوينات اللي جاو فيهم راه جا فيهم الابيض، الكحل، كاين عندنا الزرق وليد بلاستيك، الاحمر وليد بلاستيك، وعندنا هاد اللوينات هادو حتى هما. ال gris والصفر. شحال كيبقى الثمن ديالهم؟ الثمن ديال هادو 180 درهم، وبالنسبة اللي يعود او بامبو كيديروا 200 درهم. 200 درهم. بالنسبة اللي كيبغي البويه اولا المقراج ديال الضوء، فعندنا تشكيله جد متنوعة ديال المقارج. مقارج عندنا. فيه في الزاج اللي كيدير فقط 140 درهم عوض 160، نقصنا لكم 20 درهم. عندنا هذا ديال 15 اللي كيدير 95 درهم. عندنا هذا اللي كيدير 89 درهم، وعندنا Prima Cuisine اللي كيدير 180 درهم. نتمناو الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم الهميزات اللي دوزنا معكم في هذا الفيديو. نلقاوكم ان شاء الله بخير وعلى خير في فيديو قادم ان شاء الله. نقصنا فيه 40 درهم، راه كان كيدير 220 درهم، دابا 180 درهم. يلا نتمناو الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو ان شاء الله باذن الله. شكرا اختي ايمان. شكرا خويا محمد، والى اللقاء.